suis chez ma copine/ma voisine. جيت عندها لقيتها دايرة العشاء. Bien sûr ما قدرتش نتعشى معاها حتى دايرة الريجيم، واخا داكشي كاع اللي كان في الطبلة كان تيشهي، y avait beaucoup de tentations, mais راسي ما تنشوف والو. ايوا تسنيت انا جات طيبة الطورتيه بالخضره، دارت ليا مسكينه livraison. تلاقينا في نص الطريق ما جيت لي العشاء ناكلو، ما عندي الحق ناكل حتى شي حاجة اخرى. اصلا خصني نتعشى بكري مع 20. اليوم on a fait l'exception حيت جبت المقله مع صاحبتي اللي ما تلصقش، بغيت ما نشري مقلة درت فيها الطورتيه. خصني بحال المقله ديالك بالك واش تمسطيه. تنقول ديري الريجيم تجيب لي البيتزا، شو ما عليك قولي.